من كوركت ليفل 2 في الفونكس، والنهارده عندنا درس لذيذ جدا على لونج اي. لسه مستمرين عشان نعرض لكم الفاميليز بتاع لونج اي. الفاميلي النهارده سهله جدا وهي ايب تاني تاني. احنا متفقين ان اللي هي الاخرانيه دي هي الفاينل اي، وهي اللي هتعلي صوت الاي وهتبقى اي. اول كلمه اللي هاخدها النهارده هي ك مع ايب. يا مستر هي ك مع ايب تديني ايه؟ تديني كيب. كيب معناها رداء، احنا قلنا اتفقنا قبل كده اللي هي عبايه او فستان. تاني كلمه عندنا اسمها ايب تيب، وكلمه تيب معناها الشريط اللاصق او السلتب. طب الكلمه الثالثه ايب نيب. نيب هي المنطقه دي الظهر بتاع الرقبه، واللي احنا بنسميه بالبلدي القفا. تاني نيب. نمبر 4 ايب. كلمه جيب يتاوب يتثاءب، اللي هي بتساوي كلمة يون كفعل تاني، دي اسمها جيب. نمبر 5 ايب شيب. كلمة شيب معناها شكل يا مستر. هنا مديني تراينجل اللي هو المثلث، تراينجل وسيركل وريكتانجل زي ما خدناها في KG 1 وكيجي 2. شيب. واخر كلمة عندنا اسمها جر. خد بالك ان جر ده اسمه consonant blending. consonant يعني مكون من ج وار اللي هو الاثنين حروف ساكنة، ده مجموعة مع بعض يبقى اسمها consonant blending. طب جر ايب جريب. جريب معناها عنبه. خد بالك العنب ده كله هنحط له اس، هناخده بعد كده في قاعده الجامعه، ولكن جريب يعني حبايه عنب واحده. يلا نرجع مع بعض تاني. كيب نيب شيب تيب جيب جريب. برافو عليك. يلا نقرا مع كوركت. في ستودنت بوك بيج 12 في الفوركس كوركت ليفل 2 عندنا جمل كتيره جدا عايزين نبدا نقرا مع بعض، والجمل دي سهله. اول جمله مثلا قال لي ايه؟ قال لي لوسي. مين لوسي؟ البنت دي. مالها لوسي يا مستر؟ wears. Lucy wears a red cape. تاني يا مستر. Lucy wears a red cape. It means ان البنت لوسي wears بترتدي red cape، يعني كيب لونه red لونه احمر. نمبر 2 this اسم اشاره. This is my tape. This is a tape. تاني tape TAPE. طب اللي بعد يا مستر my جيب. حذر فذر، هو جيب معناها ايه؟ طب بص كده على الصوره دي، كلمه جيب معناها قطه. تاني my جيب كان جيب. what's the meaning of جيب يا مستر؟ جيب معناها يتاوب. اللي بعد this shape. this shape is an ape. مين الشاطر اللي يقول لي يعني ايه ape؟ طب بص على الصوره دي كده، ape معناها monkey قرد. ape وmonkey قرد. number 5 this is my nape. This is my nape. This is my nape. النيب معناها ظهر الرقبة، واحنا قلنا القفا بالبلدي جدا. هقرا معاك تاني بسرعة. Lucy wears a red cape. This is my tape. My gib can gape. My gib can gape. 4 this shape is an ape. This shape is an ape. 5 this is my nape. تيجي احل معاك تدريبات بسرعه علشان ماما تقدر تتابع معاك في البيت اكتر. يلا معايا. ما رحناش بعيد، في نفس الصفحه بيقول لي look listen and circle the correct word. يبقى هو ده بالنسبه لي tap ولا tape؟ this is a tape. طب ده مستر cape ولا جيب؟ انا فاكر ان جيب دي معناها يتاوب، لكن كيب معناها رداء، وده كمان مظبوط. اللي بعده هو ده يا مستر الجزء ده من جسم الانسان اسمه نيب ولا جريب؟ بالنسبه لي ده اسمه نيب اللي هو ظهر الرقبه. طب بص معايا التدريب السهل ده بيقول ايه؟ بيقول لي لوك انظر and put your cross. يا صح يا غلط. طب اول حاجه قال لي انا love انا بحب. I love cake. هو ده كيك يا مستر؟ yes I love cake. number 2 this او that is my game. is this a game؟ هي دي لعبه، وده كلام مظبوط يبقى yes. اللي بعده can you make a cake؟ can you make a cake؟ هو ده بالنسبه لي كيك؟ لا يبقى ده غلط x. طب نمبر 4 والاخيره this is a shape. this is a shape، وكلمه shape معناها شكل، وده كلام مظبوط. يبقى قلنا كتير وهنقرا اكتر ونحل اكتر. بيقول لي في اول حاجه this is a cape. this is a cape بالنسبه لي ده يا مستر اسمه كاب. CAP ده كاب بس مش كيب ولا حاجه. طب الثانيه this is a cap. هو ده كيب ولا كاب؟ بالنسبه لي ده كاب، يبقى الجمله دي هي اللي صح. طب اللي بعده this is a tape.
او this is the tap. تاب ده يعني صنبور حنفيه، بالنسبه لي هو التيب. طب يلا نحل اللي بعد كده، وده سؤال مميز جدا عشان يعمل لك ريفرشنج، دماغك تشتغل وتفتكر وتعمل مقارنه وتعمل انجيجمنت. انا باخد ابني او بنتي واخلي دماغه دي لازم تشترك معايا في الحل. يلا نكمل. الشكل ده كان ايه؟ الشكل ده كان كيب. يلا سي اي بي اي، ادي كيب يا مستر. طب وده كان شيب. شيب، كلمة شيب معناها شكل. طب والتالتة هو ده يا مستر كان جيب، جي اي بي اي، وكلمة جيب معناها يتاوب. طب والرابعة هي مش دي كانت جريب